بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو بعد ما شفنا في لي فيديو اللي فاتوا رابير على لي ميموار وشفنا لي ديتاي سور لي ميموار اوسي. Maintenant on va faire une introduction sur les microprocesseurs. راح نبداو إن شاء الله ندخلوا les microprocesseurs. Tout d'abord on va savoir c'est quoi un microprocesseur. ومن بعد راح نشوفوا les différentes classifications ولا التصنيفات تاع لي ميكروبروسيسور كيف تكون. هذا الفيديو يعتبر مدخل فقط للميكرو بروسيسور، ومن بعد راح نخيروا الميكرو بروسيسور تاعنا 8085 اللي راح نقراو اون ديتاي. Tout d'abord c'est quoi un microprocesseur? Un microprocesseur est un ensemble de circuits intégrés. كي نقول circuit intégré معناها فورمي دو ترانزستور. معناها لهنا حنا شفنا باللي لي بورت لوجيك مخدمين من الترانزستور، ومن بعد لي بورت لوجيك هذو يخدموا منهم سواء كما شفنا من قبل نخدموا منهم دو ريجستر ولا نخدموا منهم دي سيركوي انتيغري اند نور اكزور انسي دي سويت. ومن هذو رايحين نخدموا لي ميكرو بروسيسور. قلنا ايت ان انسامبل دو سيركوي انتيغري فورمي دو ترانزستور. معناها هذو لي سيركوي انتيغري مخدومين بروسيسور دو تري بوتي تاي فورمون اون يونيتي دو تريتمون دانفورماسيون. اليونيتي الميكرو بروسيسور شنو هو؟ سيت اون بتيت بيوس صغيره واش فيها دي ميلي دي ترانزستور. الترانزستور هذو قادرين يكونوا فورميو دي ريجستر، قادرين يكونوا فورميو دي زونيتي كيما دي بورت لوجيك اسي دي سويت. رايحين يقومون بتريتمون دي زانفورماسيون. تريتمون جينيرالمون راح نشوفوا فيه الغالب تاعو راح يكون مثلا عمليات حسابيه ومنطقيه دي اوبيراسيون اريثميتيك لوجيك. il contient principalement واش فيه برينسيبالمون فيه دو ريجستر. الميكرو بروسيسور واش راح يكون فيه برينسيبالمون tout simplement راح يكونوا هذا مثلا ميكرو بروسيسور. واش راح يكون فيه الانتيريور؟ راح يكونوا فيه دو ريجستر. لو ريجستر شفناهم راح يكونوا فيه بليزيور تيب دو ريجستر. دو ريجستر شنو هما مثلا دي سباس ميموار تاع 8 بيت ولا 16 بيت. فوالا راح يكونوا فيه دو ريجستر. راح يكونوا فيه دي زونيتي دو كونترول. جينيرالمون لونيتي دو كونترول هذه تكون مربوطه مع لورلوج. جينيرالمون لونيتي دو كونترول تكون مربوطه مع لورلوج. راح من بعد نعرفوا سي كوا لورلوج. وراح جينيرالمون واش يكون فيه؟ راح تكون فيه يونيتي راح تكون فيه يونيتي اريثميتيك اي لوجيك، وحدات الحساب والمنطق. راح نشوفوها من بعد سي كوا هاد اليونيتي. هذه اليونيتي فوندامونتال في الميكرو بروسيسور. جينيرالمون تاخذ الشكل هذا في الغالب. واش راح يكون عندنا في الميكرو بروسيسور؟ قلنا راح يكونوا فيه دو ريجستر. راح يكون فيه يونيتي اريثميتيك اي لوجيك. هذه اليونيتي اريثميتيك لوجيك من تجي من لي بورت لوجيك. لي بورت لوجيك حنا شفنا باغ اكزومبل بورت لوجيك كاين بورت لوجيك ديال اند، واحد دير اور، واحد دير اكزور اسي سويت. كي نجمعوا هذو لي بورت لوجيك اونصومبل نقدروا نديروا ان سوماتور مثلا، نقدروا نديروا ان سيركوي اللي يجمع لنا عددين، نقدروا نديروا سيركوي اللي درنا طرح تاع عددين. هذو لي سيركوي مع بعض نجمعوهم كامل في يونيتي واحده نسميها يونيتي اريثميتيك لوجيك يدير لنا العمليه الحسابيه والمنطقيه. وعندنا اون يونيتي دو كونترول كيما شفناها اللي هي جينيرالمون راح تكونترولينا لو فونكسيونمون ولا لو ترونسفير اونتر مثلا لي ديفيرون ريجستر ولا ميموار ولا لي بيريفيريك دونطري سورتي كيما شفنا من قبل. هذا ببساطه سي كوا ان ميكرو بروسيسور. وراح نشوفوا من بعد اون ديتاي. الحاجه اللي تهمنا دوكا راح نشوفوا التصنيفات تاع لي ميكرو بروسيسور، باسكو جينيرالمون كاين دي ميلي دي ميكرو بروسيسور ملي بداو من دي سونتين دي ميكرو بروسيسور ملي بداو من السبعينات من 90 من 70 هما كل مره يخرجوا دي ميكرو بروسيسور جدد. راح نشوفوا لا ديفيرونس انتر سي ميكرو بروسيسور c'est-à-dire classification دي ميكرو بروسيسور. Voilà, on passe à l'étape suivante. Voilà, حنا راح نشوفوا التصنيفات تاع لي ميكرو بروسيسور. كلاسيفيكاسيون دي ميكرو بروسيسور. يقدروا اون بو كلاسيفي لي ميكرو بروسيسور سولون السبيسيفيكاسيون. معناها لي كاركتيرستيك تاع لي ميكرو بروسيسور في حد ذاته. هذه سيت اون كلاسيفيكاسيون الاولى. La deuxième classification selon les applications، c'est-à-dire التصنيف الدوزيام حسب لي زابليكاسيون تاعهم. واش ندير انا بالميكرو بروسيسور هذا؟ c'est-à-dire كاين ميكرو بروسيسور اللي داير طاش هذه، وهذا من اوتر ميكرو بروسيسور اللي داير دوطر طاش. La troisième classification نكلاسي لي ميكرو بروسيسور selon l'interfaçage avec le mémoire، c'est-à-dire كيف راح يكونيكتيه مع لا ميموار. هذا ان اوتر تيب. Le deuxième type selon le jeu d'instruction تاعو. راح نشوفوا باللي عندنا plusieurs types de jeu d'instruction. هذه التصنيفات تاع الميكرو بروسيسور. قلنا لهنا suivant les caractéristiques ولا les spécifications تاعو.
لي كاركتيرستيك تاع الميكرو بروسيسور. كاركتيرستيك قال لو نومبر دو بيت، لا فيتاس d'horloge، قال بوس d'adresse بوس de données. فوالا هذه بعض التصنيفات. هنا هذا التصنيف الاول. التصنيف الثاني سولون لي زابليكاسيون، قال واش وين رايحين نستخدموا الميكرو بروسيسور هذا، اسكو رايحين نخدموا به قال مثلا في مثلا اورديناتور، رايحين نخدموا فيه في دي سيستيم مثلا طري ايفولوي، قال مثلا في مثلا لا ميتيو، قال مثلا لي زافيون، قال مثلا سي دي سويس، قال مثلا دوتر اوتيليزاسيون، قال مثلا كوميونيكاسيون. رايحين بعد نشوفوها اون ديتاي. قال تروازيام تيب لانترفاساج افيك لو ميموار، سيتادير رايحين نشوفوا كيفاه رايحين نتعامل مع لا ميموار، كومون كونيكتي، كومون il communique avec le mémoire. Comment il va communiquer, avec la mémoire. هذا التصنيف الآخر. التصنيف الأخير هو le jeu d'instruction. Le type de jeu d'instruction. دوكا واش معنى كي نقولوا لو جو دانستركسيون؟ هذه حاجه جديده عليكم كترجمه اول مره يقراو الميكرو بروسيسور، هذه حاجه جديده لو جو دانستركسيون. حنا نعرفوا باللي لو ميكرو بروسيسور باش يخدم دي 0 اي دي 1، مي بالنسبه للمستخدم ما نقدرش انا نكتب ان بروغرام اللي فيه بليزيور انستركسيون، مثلا دي في ولا دو في افيك دي 0 اي دي 1 دي 0 اي دي 1 دي 0 اي دي 1، سي امبوسيبل. سادير باش نقدر نفهم البروغرام هذا، تدري واش داروا الحل؟ داروا الحل انهم قال مثلا شاك انستركسيون، قال مثلا الانستركسيون هذه تاعي فيها 8 بيت، يعطوا لها ان كود. قال مثلا هذه مثلا دير عمليه الجمع نسميها اد، قال مثلا هذه دير مثلا جميع الطرح نسميها ساب سبستراكشن. فوالا هذا نسميه لهنا لونغاج ماشين، وهذا لهنا نسميه اسامبلور. فوالا من بعد هذا بالنسبه لنا ليطاب هذا. ومن بعد يجوا لي لونغاج ايفولوي، قال السي وكذا، كي نكتب ان بروغرام بالسي راح يتحول لاسامبلور، ومن بعد من لاسامبلور راح يتحول لونغاج ماشين. هذو هما لي جو دانستركسيون. جو دانستركسيون سيتادير لونسومبل دي مون، هذو دي مون اللي هما يعتبروا دي زانستركسيون بالنسبه للميكرو بروسيسور. راح نشوفوا دوكا، راح نشوفوا كل تيب دو كلاسيفيكاسيون اون ديتا. فوالا اول حاجه نبداو بالكلاسيفيكاسيون سولون لي سبيسيفيكاسيون تاع لو ميكرو بروسيسور. فوالا هنا راح نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون سور لي سبيسيفيكاسيون تاع لي ميكرو بروسيسور. راح نهزو ان اكزامبل تاع مثلا لي ميكرو بروسيسور تاع انتل، باسكو هي اللي جينيرالمون طري كوني في لي ميكرو بروسيسور. كاين دوطر فابريكون، مي نعرفوا كامل باللي انتل هي اللي راهي مشهوره الان، وهي اللي تنتج بزاف لي ميكرو بروسيسور. شوفوا لي ميكرو بروسيسور تاع انتل. هنا نبداو بلي سبيسيفيكاسيون. واش نشوفوا هنا؟ واش راه عندنا في لي سبيسيفيكاسيون؟ نشوفوا لهنا عندنا لو نون دو لي ميكرو بروسيسور، لهنا عندنا لاني اللي خرج فيها، ولهنا عندنا لو نومبر دو ترانزستور، قداه فيه ترانزستور ا انتيريور، سيتادير قد ما راح يكونوا فيه، قد ما راح يزيد الميكرو بروسيسور، قد ما راح يزيد لو نومبر دو ترانزستور، معناها راح يكون عنده دي فونكسيون زياده، وراح يكون الطرافاي تاعو ان بو كومبليكي. لهنا لا فيتيس دورلاج. لورلوج سي كوا؟ هي اللي تعطينا لي كادونس كيما لوركاستر. مثلا قال عندنا
اوركستر قال مثلا الشيف دوركستر هو اللي مد لهم، قال مثلا يستعمل يديه كما تعرفوا كامل، تشوفوا يتبعوه النمط، ستادير الموسيقيين هذوك يتبعوا النمط تاع يتبعوا الحركات تاع الاوركستر. هكذاك الميكرو بروسيسور واش عنده ان سينيال دورلوج يجي ان سينيال كاري، يجي ان سينيال كاري دو سيت فاسون. هذا نسميه تي اللي هو الدور، سيتادير من بعد كيف نعرفوا لا فريكونس تاع الميكرو بروسيسور عندنا اف ايتيغال 1 سور تي. واش معنى هذا؟ معناه هنا يجيني الفرون مونطون، نسميه الفرون مونطون. كاين اورلوج تخدم على الفرون مونطون، كاين الاورلوج تخدم على الفرون ديسوندون. كي نقول الفرون مونطون معناه هكذا تخدم هنا، كي نقول الفرون ديسوندون معناها تخدم هنا. واش معنى الكلام هذا؟ معناه قال بار اكزومبل باش نبسطوا العمليه، نعطيكم ان اكزومبل هي ما كانش منها في الواقع وانما فقط للتقريب تاع المعلومه. قال بار اكزومبل عندي انا بورت لوجيك اند، انا نعرف الاند مثلا عندي اند، الاند نعرفوا باللي فيها تعطي لي الحاله هذه فقط، باقي تعطيني دي زيرو. لهنا مثلا كون ندير لها سينيال دورلاج، سينيال دورلاج واللي تخدم مثلا بلورلاج، سيتادير ميم نعطي له انا مثلا نعطي له هنا هنايا، معناها مش راح يعطي لي لو انا، راح يبقى يقاردي لي لافورماسيون اللي كانت من قبل. قال مثلا من قبل كانت 0 معناتها كانت 0. نجي هنا في لو مومون هذا نجي نبدلها نحطها تبقى 0 لحد ثاني يجي له فرومونطو هذا، حتى ثاني يلحق له فرومونطو الاخر باش تخدم، سيتادير الكادونس هذا لحد ثاني يلحقها لوروج باش تخدم. هكذا الميكرو بروسيسور بنفس الطريقه، سيتادير الميكرو بروسيسور رايح كل معناها اذا كانت لورلوج تاعو قال مثلا هذه لورلوج تي هنايا قال مثلا 0.001 كيلو، حتما اذا كان 10 كيلو مثلا 0.0001 راح تكون اسرع، راح يكون لا فيتاس ليكزيكسيون تاعو راح يكون اسرع. ما جينيرالمون رانا نشوفوا باللي راهم بلي جيجا من فوالا. هذا بالنسبه لا فيتاس دورلاج. دوكا نشوفوا البيس دادريس. البيس دادريس حنا نعرفوا بلي الميكرو بروسيسور نعرفوا بلي الميكرو بروسيسور فيه دو بيس، كاين البيس دو دوني اي لو بيس دادريس. كاين البيس دو دوني باش يبعث ويقرا لي دوني، جينيرالمون البيس دو دوني يكون يدي ويجيب لي دوني من لي دوني سواء من لي بيريفيريك دونطري سورتي قال مثلا ميكروفون امبري هذاك ما بيش كلافي انسي دو سويت، والله يبعث لا ميموار قال مثلا عنده ميموار هنا راكبه لهنا لا ميموار او يقرا بها. وعنده حاجه اخرى اللي يسميه لو بيس دادريس. البيس دادريس قال ما احنا شفنا من قبل في الفيديو تاع لي ميموار بلي لي ميموار شنو هما سون دو ريجيستر. قال عندي ريجيستر الاول الثاني الثالث الرابع الخامس، قال مثلا 1 كيلو فيها 1024 امبلاسمون مثلا 1024 ريجيستر. لازم انا كي نحب نقرا من بوزيسيون لازم نبعث لهنا العنوان تاع لا بوزيسيون هذه، حاب نقرا منها ولا منها يعني نبعث كل مره نبعث رقم. قال مثلا انا حبيت نقرا من 90 نبعث الكود تاع 90 باش نقرا من امبلاسمون 90. هذا لو بيس دادريس، هذا سي لو بيس دادريس، وهذا البيس دو دوني. بيس دو دوني جينيرالمون يكون ثابت قال مثلا على حساب الميكرو بروسيسور. بيس دادريس ثاني قادر يكون متغير من مثلا جينيرالمون لهنا باسكو لي زانفورماسيون ديما يمشيو مثلا اذا كان 8 ديما يمشي 8. هنا لي زادريس هم يتغيروا، قال مثلا من 0 مثلا نحب نادريسي مثلا من 0 حتى 100 1024 في حاله 1 كيلو. فوالا لهنا لا كاباسيتي دادريساج معناها قداه لاطاي تاع الميموار اللي يقدر يتحملها، يعني الماكسيموم قداه يقدر يادريسي. قال مثلا انا كون يكون عندي الميكرو بروسيسور مثلا البيس دادريس تاعو فيه مثلا 2 لين فقط، 2 لين معناها 2 بيسونس 2 معناها يقدر يادريسي فقط 4 ريجيستر. فوالا هذا ان اكزومبل سامبل. فوالا نشوفوا لهنا لي ديفيرون تيب دي ميكرو بروسيسور. نشوفوا اول ميكرو بروسيسور خدمته انتل اللي هو 4004 هذا خرج في 71. لهنا لو نومبر ترانزستور كان فيه 2300. لورلوج تاعو لا فيتاس دورلوج تاعو كانت 1108 كيلو هرتز، 108 كيلو هرتز. لو بيس دادريس كان فيه داك واش يسموه دي بيت، والبيس دو دوني كان فيه 4 بيت. نشوفوا باللي كان يقدر يادريسي 640 اوكتي فقط.
بعد جا بعدو لهنا 40 80 08 جا في 72. كان يقدر النيمبر ترانزستور فيه 3500. لا فيتاس تاعو كانت 200 كيلو هرتز. البيز دادريس كان 14. لاحظوا كل ما يزيد كل ما يكبر البيز دادريس كل ما تكبر لا كاباسيتي دادريساج. لهنا عنده 14 لهنا 16 كيلو. 16 كيلو علاه من نخرجوها هي 2 بيسونس 14 راح نخرج نلقاها باللي هي 16 كيلو. هنا البيز دو دوني 8 بيت. شو معنى البيز دو دوني؟ قلنا البيز دو دوني معناه لي زانفورماسيون مثلا داخل سواء على الانتيريور في لو ريجستر، سواء في لونيتي اريثميتيك لوجيك اللي درنا العمليه الحسابيه والمنطقيه. لهنا راح العمليات كامل راح يجروا في 8 بيت. مثلا كون يكون عدد اكثر من 8 بيت ما نقدرش راح نقسم العدد الى مرحله. مثلا لوبيراسيون هذيك راح نقسمها الى مرحلتين. ما نقدرش ندير تاع 16 بيت اونسامبل. سيتادير واش معناها؟ معناه هنا كل ما يكبر لو نومبر دو بيت كل ما نقدر الاعداد اللي راح اللي راح ندير لي زوبيراسيون نقدر نديرهم يكونوا كبار، يعني الارقام يكونوا كبار. ونقدر ندير دي زوبيراسيون، نقدر ندير مثلا تريتمون دو بارول، نقدر ندير تريتمون دو واش يسموهم تريتمون ديماج، نقدر ندير مثلا دي دوني دي وين يحتاجوا دي دوني كبار، يحتاجوا دي نومبر دو بيت كبار. العمليات يحتاجوا دي نومبر دو بيت كبار. يعني مثلا هنا في الميكرو بروسيسور بيت ما نقدرش ندير به نفس لي زوبيراسيون نقدر نديرهم بميكرو بروسيسور تاع 64 بيت. تدير هنا كما انت كي نحب نجمع العددين كل العدد راح يكون 64 بيت، يعني العدد يقدر يكون كبير بزاف. لهنا نشوفوا باللي شاك اني كل ما يخرج ميكرو بروسيسور جديد حتما واش نشوفوا لهنا لو نومبر دو بروسيسور يزيد، حتى نشوفوا لهنا باللي مثلا بنتيوم 4 كان فيه 42 مليون خرج في 2000 نشوف فيه كان 42 مليون ترانزستور. لهنا نشوفوا لا فيتاس تاعو كانت 1.4 جيجا. نشوفوا لهنا لو نومبر لو بيز ادريس كان 60 واش يسموه 36 ولهنا بيز دوني حق 64. لهنا نشوفوا راهم مانتونو اكتيلمون راهم في الاي 7 والاي 5 اي 3 وفيهم لي جينيراسيون حتى دوزيام جينيراسيون. لو كاباسيتي دادريساج كبرت راهي بلي تيرا. لهنا كاين دي ميكرو بروسيسور يلعبوا حتى 128 بيت انسي دو سويت. هذا بالنسبه لي سبيسيفيكاسيون. لهنا نشوفوا كل ميكرو بروسيسور لي كاركتيرستيك تاعو يختلفوا في الفيتاس في لا فيتاس دورلاج، نمبر دو ترانزستور، لو بيز دادريس اي لو بيز دو دوني الى كاباسيتي دادريساج. هذا الكلاسيفيكاسيون الاولى. دوكا نفوتوا للكلاسيفيكاسيون دوزيام. كلاسيفيكاسيون دوزيام هنا سون لي زابليكاسيون. واش رايح ندير انا بالميكرو بروسيسور هذا؟ عندي هنا 3 تيب دابليكاسيون. عندي لي ميكرو بروسيسور يوزاج جينيرال، يعني نستخدمهم في الحالات العامه. هذو وين نستخدمهم في لي زورديناتور، نستخدمهم باغ اكزومبل في لي فواتور، نستخدمهم مثلا في الكتروميناجي. هنا جينيرالمون مثلا الكتروميناجي نلقى مثلا في الماشين لافي نلقى ترانزستور بليطو ان ميكرو بروسيسور. في الميكروويف نلقى ميكرو بروسيسور جينيرالمون بوتيتر. في الكويزينير نلقى ميكرو بروسيسور، في الفريجيدير نلقى ميكرو بروسيسور انسي دو سويت. لهنا لو كونترول دو بروسيسوس قال مثلا كيما مثلا في لي زوزين مثلا كومون تاع فيتاس تاع ماشين ما باش كيما مثلا كونترولي مثلا لو نوم مثلا يحسب كيما يحسب مثلا في لاشين دو فابريكاسيون انسي دو سويت. هذه لهنا استعمالات عامه. راح نستخدم دي ميكرو بروسيسور عادي. نبداو لهنا لي ميكرو بروسيسور كامل. نقدر لهنا اذا كان مثلا عندي ابليكاسيون سامبل راح نستخدم دي ميكرو بروسيسور سامبل. قال مثلا 80 85 80 86. لهنا مثلا دي ميكرو بروسيسور 8 بيت فقط باسكو ما يحتاجش اوبيراسيون كبيره. ماشي صدر العمل اللي راح يقوم به مثلا الميكروويف ولا الماشينه لافي، مش العمل اللي راح يقوم به الاورديناتور، ماشي العمل اللي راح تقوم به اون فواتور. صدر انا نخير الميكرو بروسيسور على حساب لي بوزوان. ماشي لازمني انا شاك فوا لازمني نروح البنتيوم ولا انسي دو سويت وانا نحتاج ابليكاسيون سامبل نقدر نقوم بها بميكرو بروسيسور صغير. هذا لي ميكرو بروسيسور قلنا اوزاج جينيرال. لوتر تيب دي ميكرو بروسيسور اللي هما لي ميكرو بروسيسور سبيسيو. اش معنى لي ميكرو بروسيسور سبيسيو؟ هذا عندهم ان طرافاي بيان ديتيرميني. لهنا اول حاجه مثلا نهضر على لي كو بروسيسور. البروسيسور هذو جينيرالمون يخدموا مع لي بروسيسور سورتو اكطويلمون. قال مثلا الميكرو بروسيسور باش نفرغوا مثلا دي طاش قال مثلا ندير معاه دوطر ميكرو بروسيسور عندهم ان طرافاي بيان ديتيرميني. قال مثلا يقوموا بليزوبيراسيون مثلا عمليات حسابيه، قال مثلا يكومونيكيو مع دي بيريفيريك، قال مثلا يقوم مثلا بتريتمون معين. هذو دي اسمهم دي كو بروسيسور. معناها هذه ميكرو بروسيسور يخدموا مع الميكرو بروسيسور في حد ذاته. عندي لي دي اس بي ديجيتال سيجنال بروسيسين. ديجيتال
سيجنال بروسيسين. ديجيتال سيجنال بروسيسين، هادو لهنا ديجيتال هاي باينه، سيجنال باينه، سينيال بروسيسين هنا معالجه الاشارات يعني بطريقه رقميه. حنا نعرفوا بلي الاشاره مثلا في الكوميونيكاسيون مثلا في لي تليفون، تشوفوا بلي التليفون تاعنا راح يستقبل مثلا بليزيور سينيو بمكالمات، راح يستخدم فورم مثلا عندهم فورم معينه، ومن بعد يعاود يرجعهم ان فورم نيميريك يصرى لو تريتمون على الانتيريور. هذا هنا نحتاج دي ميكرو بروسيسور سبيسيو عندهم اركيتكتور سبيسيال خاصه بهم اللي نسميهم هما دي اس بي ديجيتال سيجنال بروسيسين. نستخدمهم بزاف في لو كوميونيكاسيون، في لو تريتمون ديماج. جينيرالمون يكون عندي دي سينيو بكثره، عندي دي بليزيور كابتور يخدموا انصامبل ونحتاج اون فيتاس كبيره بزاف، راح نستخدم هذا لو تيب دو ميكرو بروسيسور. لهنا عندي دي ميكرو بروسيسور اللي مثلا يكومونيكيو مع لي انبوت اوتبوت. قال مثلا في لي ميكرو اورديناتور نلقاو مثلا الكارسون عندها ميكرو بروسيسور خاص بها، لا كارت جرافيك اللي راح تافيشي عندها ميكرو بروسيسور خاص بها، يانسي دو سويت. علاه هنا باش ليبري لو ميكرو بروسيسور برينسيبال الخدمه معينه يكونوا معاه دوطر ميكرو بروسيسور اللي رايحين يكومونيكيو مع لي بيريفيريك دونطري سورتي باش يليبريو لو ميكرو بروسيسور. هذا لي ميكرو بروسيسور سبيسيو قلنا عندهم ان اوزاج سبيسيال. مام عندنا دي ميكرو بروسيسور تري زيفولوي، قال مثلا كما تكلمنا من قبيل في الايرونوتيك، في واش يسموهم في السيستم ميتيو. لهنا نحتاج دي ميكرو بروسيسور تري بيرفورمون اللي عندهم دي طرافو دي فونكسيون بيان ديتيرميني. لهنا نروحوا لدوطر تيب دي ميكرو بروسيسور اللي هما نسميهم لي ميكرو كونترولور. جينيرالمون هادو جينيرالمون من غالبا ما نحسبوش على الميكرو بروسيسور، مي هما تو سامبلومون دي ميكرو بروسيسور. علاه بيسكو يدير لو تريتمون دي زانفورماسيون نقدر نسميه ان ميكرو بروسيسور. مي لا سبيسيفيسيتي ولا لا ديفيرونس بينه وبين الميكرو بروسيسور عادي هما اللي نلقى كلش فيه انكلي على الانتيريور. سيتادير باش نسامبليفيو جينيرالمون يكونوا مش راح يديروا لي طاش يديروا الميكرو بروسيسور، يديروا دي طاش بيان ديتيرميني. علاه باش مثلا حاب نكونترولي مثلا حاجه معينه نحتاج باش ما نديرش باش ما نروحش مثلا كيما نعرفوا في الميكرو بروسيسور عندي مثلا قال هذا الميكرو بروسيسور نروح نركب له ميموار في الاكستيريور نحط فيها البروغرام، نركب معاه دي بيريفيريك دونتري سورتي انسي دو سويت. لهنا دي كونفرتيسور باسكو لي سينيو قال مثلا يكون انالوجيك لازم نرجعوا ان سينيال نيميريك دي 0 اي دي 1، ومن بعد ما ندير لو تريتمون نعاود نرجعوا من دي 0 اي دي 1 نعاود نرجعوا سينيال انالوجيك. لهنا نحتاج دي كونفرتيسور انالوجيك انالوج ديجيتال كونفرتر انالوج يكونفرتي لو سينيال من السينيال انالوجيك للسينيال نيميريك، ولا العكس ديجيتال انالوج كونفرتر يحول لي من ديجيتال بعد ما ندير التريتمون لازم نعاود نرجعوا برا يعاود يرجعوا لي سو فورم انالوجيك. هادو اللي هنا عنده لي انبوت اوتبوت هادو كامل يكونوا انتيغري على الانتيريور. الميكرو كونترولور يكونوا انتيغري على الانتيريور، سيتادير انا مش راح يكومونيكي مع برا، الميموار تاعو راح تكون على الانتيريور، هذه الميموار. لي كونفرتيسور راحين يكونوا على الانتيريور، تنقل ا دي سي والداك. هذا نسميه ميكرو كونترولور. ميكرو كونترولور ميكرو كونترولور سي با ان ميكرو بروسيسور. علاه يكون كلش على الانتيريور. فوالا هذا دوطر تيب دي ميكرو بروسيسور. لهنا شفنا لا دوزيام كلاسيفيكاسيون هي لي زابليكاسيون. maintenant on passe au troisième type de classification هي l'interfaçage avec la mémoire. هنا نعرفوا لهنا باللي عندنا دو تيب داركتيكتور، كاينه الاركتيكتور يسموها الاركتيكتور دو فون نيومان، وكاينه الاركتيكتور دو هارفر. هارفر هذه اللي اكتشفت في جامعه هارفر. لا ديفيرونس بيناتهم اللي هنا واش هي عندي اللي هنا في الاركتيكتور دو فون نيومان عندي لو ميكرو بروسيسور وعندي لا ميموار. الميموار هذه اللي هنا عندي هذا البيز دادريس، بيز دادريس وحتما راح يكون ان بيز دو دوني. اللي هنا في الاركتيكتور دو فون نيومان هي الاركتيكتور اللي نعرفوها تاع لي ميكرو بروسيسور العاديين وتاع اللي بداو في البدايه. معناها لهنا لي زانستركسيون
اي لي دوني يكونوا دون لا ميم ميموار. واش معناه؟ قال مثلا انا حاب نقول له اجمع لي رقمين، قال مثلا نقول له اد جمع. واش غنعطي له؟ نعطي له مثلا لهنا ماشي غندخلو في لي ديتاي تاع الميكرو بروسيسور، جوست ان اكزومبل. قال مثلا نقول له اجمع لي 14 مثلا و17. هذه راه ما كاش منها انستركسيون، ما تخدمش هكذا، مي جوست بور لا سامبليفيكاسيون. لهنا هذه ستون انستركسيون، هذه ستون انستركسيون، وهذو نسميهم دي دون. تدير انا واش راح نحط؟ راح نحط مثلا قال لا ميموار تاعي راهي 8 بيت. لهنا راح تتحط اد سو فورم دي واش يسموهم، سو فورم دي بيت. مثلا قال هذا الكود تاعها، هذا الكود تاعها راح تكتب له الكود تاعها لهنا. قالوا من بعد تجي بعدها تخزن لهنا 14 اون فورم بينار اوسي، ولهنا بعدها تخزن مثلا 17. فوالا. هذه لهنا واش نلاحظوا في الاركتيكتور هذه، لي دوني ولي زانستركسيون ولي دوني راهم في في نفس الميموار. هنا جامعه هارفارد قال احنا علاه نديروا هذا المشكل تاعنا، باسكو لهنا كي نقرا واش نلاحظوا لهنا، باش نقرا باش ننفذ الانستركسيون هذه لازم نقرا هذا الكود، لازم نقرا الانستركسيون نديها للميكرو بروسيسور، ومن بعد نزيد نقرا هذه ندير الميكرو بروسيسور، ومن بعد نزيد نقرا هذه ندير الميكرو بروسيسور هنا باش ندير العمليه. هنا قالوا بلي راح نضيعوا وقت كبير. قالوا واش نديروا هنا؟ قالوا نسيباريهم على بعضهم، نديروا لهنا دو ميموار على هذا الكل باش يكون الميكرو بروسيسور رابيد. هذا البيوس دو دوني وهذا البيوس دادريس. قالوا نديروا دو ميموار، هذه الميموار الاولى، هذه الميموار الدوزيام. هذه لهنا لي زانستركسيون، وهذه لهنا لي دوني. قال مثلا لهنا عندي مثلا اد 14 17، لهنا قال مثلا سوفغاردي اد، ولهنا سوفغاردي 14 و17. واش معناها؟ معناها هنا مش راح نضيع الوقت. هذا الميكرو بروسيسور هنا يقعد يخدم، يجي يقرا اد منا، وراه في نفس الوقت يروح يقرا 14 و17. معناها راح يكون طري رابيد بارابور لهذا. هذا لا ديفيرونس اونتر لاركتيكتور دو فون نيومان و لاركتيكتور دو هارفارد. هذه سي اون اوتر تيب دو كلاسيفيكاسيون. نروحو نشوفوا لا كلاسيفيكاسيون الاخرى اللي هي هنا سولون لو جو دانستركسيون. لهنا الجو دانستركسيون، لهنا كاين دو تيب دو جو دو انستركسيون. كاينه الجو دانستركسيون اللي نسموها ريسك ريديوست انستركشن ستات كمبيوتر، معناها دي زورديناتور ا جو دانستركسيون ريدوي. ولهنا سيسك دي زورديناتور ا جو دانستركسيون كومبلكس. شو معنى؟ احنا نعاودوا نرجعوا برك للبدايه. قلنا لو جو دانستركسيون واش هي؟ لو جو دانستركسيون هما مجموعه تعليمات. جو دانستركسيون سيتادير هو اللونغاج اللي راح نتكلم معاه مع الميكرو بروسيسور، مع الميكرو بروسيسور. سيتادير دوك انت كون يكون مثلا ان اكزومبل، قال يكون عندك طفل صغير، طفل صغير جينيرالمون يعرف مثلا قال 20 كلمه، انت ما تقدرش راح تحكي معاه في السياسه، وراح تحكي معاه في مع باليش انايا في الفوتبول، ولا تحكي معاه في مع باليش انايا في لي سيونس مودرن هذو انسي دو سويت. راح تحكي معاه فقط في الحوايج اللي يعرفهم، قال لي ياكل يشرب يرقد انسي دو سويت. سي لا ميم شوز لهنا. شاك ميكرو بروسيسور عنده لونسومبل دي انستركسيون تاعو. قال مثلا ان ميكرو بروسيسور يقدر قال مثلا يدير لي الجامع، نقول له اد، يدير لي الطرح نقول له صاب، نقول له يدير لي ينقل لي مثلا معلومه نقول له موف، ينقل لي معلومه. هادو مجموع لي انستركسيون هادو نسميهم الجو دانستركسيون، اللي هما جينيرالمون واش قلنا راه كل انستركسيون اللي هنا برك نعطي لها باش نسهل الكتابه تاعها، نعطي لها شاك كود. مثلا قال هذه لو كود تاعها هو هذا، قال مثلا اكزومبل،
قال مثلا هذا هو الكود تاعها تاع اد، نقول باللي كي نلقى هذا الكود نقول باللي هو اد، فهم باللي هو اد. قال مثلا صاب، قال مثلا هذا هو الكود تاعها، قال كي نلقى هذه المعلومه نفهمها باللي هي صاب. انا كي البروغرامير كي يعود يكتب يبروغرامي بهذو، ومن بعد واش يجي لو كومبيلاتور يدير لنا واش عندنا لونغاج ماشين. ليطاب الاولى عندنا لونغاج ماشين، عندنا لاسامبلور. هادو هما لاسامبلور. لاسامبلور هذا يتكتب بهذا الشكل، اد مثلا صاب، مثلا موف، انسي دو سويت. لهنا واش من بعد واش يصرى، يجي لو كومبيلاتور، شغل المترجم كيما نقولو كومبيلاتور. لو طرافاي تاعو سهل، هو انه كي يلقى هذا، كي يلقى مثلا اد راح يرومبلاسيها بهذا، كي يلقى مثلا هذا لو كود راح يرومبلاسيه بهذا، انسي دو سويت. واش يرجعوا لهنا اللونغاج ماشين، اللي هي نسميها بالعربيه لغه الآلة. لهنا واش يكون هنا دي زيرو اي دي ان، دي زيرو اي دي ان، دي زيرو اي دي ان راح ينفذهم هنا، راح ينفذها ديريكتومون لورديناتور. هذا هو لو جو دانستركسيون. لان كاين دو تيب دو جو دانستركسيون. هذا جينيرالمون يعني ما يحكيوش هذا جينيرالمون ماهوش يعني تاع واحد مبتدئ، وانما باش نتكلم باش نعرفوا باللي كاين برك فقط نوتر تيب دو كلاسيفيكاسيون، باللي كاين ريديوست انستركشن سيت كمبيوتر. لهنا لو جو دانستركسيون هذا ريدوي، ستادير لو نومبر تاع لي جو دانستركسيون صغار بزاف. لهنا بصح المشكل اني باش نكتب بروغرام لهنا لازم لي بليزيور انستركسيون، سيتادير هنا البروغرام تاع لاركتيكتور هذه يكون طويل بزاف، معناها يكون لون مي سامبل يعني لو جو دانستركسيون ريديوس معناها عنده نومبر قليل من لي انستركسيون وسامبل. لهنا على العكس تاع سيس كومبلكس انستركشن سيت كمبيوتر، لهنا لي انستركسيون تاعو ماهمش سامبل، ان بو كومبلكس، مي لافونتاج تاعو البروغرام تاعو يكون دو تاي طري ريدوي، يعني لا تاي طري بتيت تاي، يعني لي بروغرام تاعو يكونوا دو بتيت تاي. هنا قلنا يكونوا طري لون، لي بروغرام تاعو هنا يكونوا دو بتيت تاي، لي بروغرام يكونوا دو بتيت تاي. هذو لي دو واش يسموهم لي دو جو لي دو اركتيكتور. كاين الاركتيكتور دي ريسك، كاين الاركتيكتور دو سيسك. هذا كونسيرنون لا كلاسيفيكاسيون. شفنا بريفمون سي كوا الميكروبروسيسور، شفنا لي ديفيرون تيب دو كلاسيفيكاسيون. باش هذه جوست اون انتروداكسيون الميكروبروسيسور. الخطره الجايه ان شاء الله راح ندخلوا ديريكتومون في ان ميكروبروسيسور اللي هو 8085 اللي هو سي ميكروبروسيسور 8 بيت. هذا الميكروبروسيسور كما شفنا خرج في لاني 1976. مي بزاف جماعه يقولوا احنا نقراو في ميكروبروسيسور قديم بزاف. نو، هذا اولا نهز منه البرانسيب. دوزيامون دي ستاتيستيك يقولوا باللي 95% دي ميكروبروسيسور اللي راهم اوتيليزي اكتيلمون سون دي ميكروبروسيسور 8 بيت. علاه حنا نحتاجو بنتيوم ولا الاي 7 اي 5 بنتيوم 4 بنتيوم 3 وين نحتاجوهم في لي زورديناتور. مي
لي زورديناتور واش راح نديرو؟ راح نخدمو دي لوجيسيال. بالنسبه لاني الكترونيسيان ولا الجماعه اللي يخدموا جينيرالمون في الديزاين، ما يحتاجش باش باغ اكزومبل باش راح تخدم انت باش راح تكونترولي مثلا ماشين لافي ولا تكونترولي اون فواتير ولا تكونترولي الاخر، ماكش راح تحتاج ان سيستيم ديكسبلوطاسيون كيما الويندوز ولا لينكس، ولا اللي تحتاج ميكرو بروسيسور تري بيرفورمون سي دي سويت. تحتاج ان ميكرو بروسيسور يدير لك لو كونترول تاع الحاجه اللي حاب ديرها انت. نحتاج ان ميكرو بروسيسور سامبل. جينيرالمون في الاندستري هنا نحتاجو نستخدموا بزاف دي ميكرو بروسيسور تاع وي بيت، هما الغالبيه. اولا حنا راح نفهموا كي نقراو الميكرو بروسيسور تاع وي بيت سامبلين، راح نفهموا لي برينسيپ دي ميكرو بروسيسور كومون فونكسيون. ورايحين الشيء الثاني انهم هما الغالبيه الاستعمال تاعهم في الدومين في الاندستري. اما اللي الميكرو بروسيسور ايفولوي هذوك اصلا ماشي راح نقراو السيكتور تاعهم، عندهم جماعه تقرا السيكتور تاعهم، وجينيرالمون راح نستخدموا ديريكتومون لي لونغاج ايفولوي، وراح يخدموا مع السيستم ديكسبلوطاسيون. هو اللي راح يتحمل الباقي، يعني تكتب البروغرام وراح يدير لو ريست. في لي ميكرو بروسيسور هذو لازمك تعرف دي بتيت طاي دي بتيت نومبر دو بيت هذو. تحتاج انت تعرف كامل لي ديتاي باسكو انت راح تكسبلوطي الميكرو بروسيسور انتيغرالمون، انت اللي راح تكتب البروغرام تاعك. ما كاينش سيستم ديكسبلوطاسيون جينيرالمون مش نستخدم لي لونغاج ايفولوي. بارفوا كاين وين نقدر نخدم بالسي، مي دو بلو اللي تري امبورطون دو كونيتر لو جو دانستركسيون دو لاسامبلور. علاه؟ باسكو كاين دي بروبليم وين نحتاج لازم نخدم ديريكتومون بالاسامبلور بور ريزولفر دي بروبليم ان بو كومبلكس. هذا بالنسبه لهذا الانتروديكسيون. راح نلتقي ان شاء الله في الفيديو القادم، وراح ندخلوا في الميكرو بروسيسور 80 85 اللي هو الميكرو بروسيسور وي بيت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.